السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا عندنا عند كايم في ال live هذايا كما عودناكم. اللي عنده كسؤال، لا عندها كسؤال ولا تتفضل. وكاين les modèles، وكاين plusieurs modèles خرجوا جدد دخلونا مونطيناهم. اللي عنده كاش chambre ولا يحب يشوفها ولا يتفضل، انا نستناو في les questions تاعكم. مرحبا بكم اللي دخلوا معنا دوكا في ال live. سفيان، ايه خويا سفيان واش راك؟ سفيان راني نستنى فيك في الحانوت، سبتك في ال live. هذا الموديل خرج جديد، هذا مونطينا هذه la semaine، هذا شوية modifié عن الموديل القديم. حمزة حماني بلاصة في ولاد يعيش في الدوار، في الدوار exact. هشام لاباس هشام؟ كنت قلت لكم الخطرة اللي فاتت كاين موديل جديد راح يدخل تاع سوريا. انا درت live spécialement اليوم باش نوريكم الموديل هذاك، ان شاء الله يعجبكم. على كل حال حطيته في التصاور، درت عليه فيديو، واليوم نديروه في ال live باش تشوفوه مباشرة ان شاء الله. حمزة حماني واش من السومه تاع من خويا؟ واش من الموديل؟ قول لي واش من الموديل نقول لك على السومه تاعو، ماشي مشكل. هذا الموديل تاع سوريا اللي كنت وعدتكم باش ندير live عليه، راني درت ال live عليه، ان شاء الله يعجبكم. موديل شباب شباب بزاف، موديل بال hêtre وال HDF. كاينه وحده بعثت لي commentaire ما قدرتش نجاوب عليها، قالت لي واش معناتها ال hêtre واش معناتها ال HDF. ال hêtre راهو معروف على كل حال، ال hêtre هذايا le bois solide، وال HDF هذا c'est du bois pressé مغلف بال PVC، معناتها la solidité بال garantie، très solide، résister الماء وال humidité. هذا هو ال HDF، تقدري تحوسي عليه في الانترنت. ال HDF هذا هم يديروه حتى في الارض في ال sol هم يديروه، انت تقدري تشوفي عليه في الانترنت كاش إيه في ال moteur recherche جوجل HDF يعطي لك كاع ال résultat. هذه هي ال chambre تاع سوريا اللي كنت قلت لكم عليها، chambre شابه شابه بزاف، شابه ان شاء الله تعجبكم. في tables de nuit تاعها شحال حلوين، حاجة simple ما فيهاش les décors بزاف وحلوه. هاهم les tables de nuit القجاو تاعها عاليين غامقين ثانيك. هاهم les tables de nuit عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك. شدي لي تليفون باش نبريزونطيهم السلعة هذيا. شدي هذايا وشوفي هنا les questions، نديو شدي صباحك في الكاميرا. يويو بيبيشا هذه واش من la chambre تاع 26؟ هذه la chambre تاع 26، ها هو الموديل، هاي la coiffeuse تاعها، هاي كيفاش دايره، بنادم تشوكي لداخل. هاي la coiffeuse ترفد حاله، والداخل هاي كيفاش دايره، داخل هاي كيفاش دايره، هاي كيفاش دايره الداخل. فيها les étagères كيما اللي تحبوهم نتوما، فيها هنا التعليق، وال côté الاخر ها كيفاش داير. ال côté الاخر ها كيفاش داير، كاين les étagères، كاين التعليق هنايا، وكاين les tiroirs هنايا، كاين deux tiroirs هنايا تحقوهم. ها deux tiroirs هنايا. Tête de lit. كاين هذا الموديل، هذيك دي 26 خويا. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل، هو كيما le lit ما يختلف، le lit table de nuit، le lit table de nuit كيف كيف بالحاره. هذا الموديل يختلف كيف في ال garde-robe، bon garde-robe الداخل كيف كيف من برا design، هذا ما كان يختلف كيف ال design. هذه شوف واش دايره، هذيك اللي مخدومه blanche et marron، هذه قصدك هذه يويو بيبيشه، هذه ولا هذه؟ يويو بيبيشا، هذه ولا الاخرى اللي وريتها القبيله؟ قداش دارت هذه؟ دي 26. هذو كاع لما هنايا في الكبار في l'original يديروا 26 هذوما. وشني في ال géant هذو فيهم الصغار كيما هذه فيها صغير، دي صغيره شويه شويه ماشي حاجه، كلش كيف كيف، mais صغيره شويه، دي 21 هي وهذه، هي وهذه يديروا 21 في الصغار. معناتها modèle économique تاع باطيمات. هذه هاو le lit تاعها جي. على كل حال انا ال LED مانيش شاعلو، هو هي في les tables de nuit يجي يشعل ال LED هنا في les tables de nuit، هنا يشعل ال LED complet، وهنا ثانيك يشعل ال LED، يجي le lit coffré ثانيك. هنا ماناش مازال ما مونطيتوش انا مع المونتاج، ويشعل ال LED هنا ثانيك، هنا في هذه الزجاجه يشعل complet ال LED. الداخل هاو الموديل كيفاش داير الداخل. هاو الموديل الداخل كيفاش داير، الرسمه تاعو. الموديل الاخر اللي فيها veilleuse dans la table de nuit، les veilleuses dans la table de nuit كاع فيهم veilleuse dans la table de nuit. قصدك تاع الورقه، قصدك تاع الورقه. لا على توصيل مجاني الى ادرار خويا، وش بيه ادرار يا خويا، بعيده بعيده. جيبوها لك ونرونجيوك في ال transport، نتهلاو فيك، ما كاش مشكل، بصح ماشي مجاني. حنا نخدموا ال rayon تاع 50 kilomètres carrés gratuit، بصح تفوت 50 كيلومتر تخلص. واشني كيما صحاب الصحراء نديرو لهم les prix شابين بزاف بزاف بزاف. هذا هو الموديل اللي قلتي لي عليه يويا بيبيشا. توصيل بجاية كاين خويا. ماشي جاتني غريبة. لا لا، شوف حنا رانا كاتبين في la page تاعنا، على كل حال رانا كاتبين باللي transport في ال rayon تاع 50 kilomètres gratuit. دوكا surtout دوكا l'importation راهي ما كاش، حبست، يسمى ال bénéfice نقص بزاف على par rapport اللي كان سنين فاتوا. احنا ماذا بينا نجيبوها لك باطل، بصح ما نخرجوش فيها. ماشي جاتني غريبة، معناتها ال bénéfice او قليل ماشي كيما كان. non لي بيبيشا. السلام عليكم. وعليكم السلام انيسة. لي بليتوش هذه شفتيها هنا؟ ايه هذه، هذا الموديل، هذا الموديل. بس كاع بليتوش، هذه ثاني بليتوش، هذه ثاني هذه بليتوش فيها les veilleuses بليتوش، توشيها تشعل توشيها تطفى. اما هنا les veilleuses كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل. كاين هذا الموديل، هذا الموديل توشي يشعل توشي يطفى. هذا هو اللي قلتي لي عليه. هذه دي 26. هاي la coiffeuse تاعها بال LED ثانيك، تشعل بال LED. يويو بيبيش هذه هي يا اخي، علاش غالطين؟ هذه هي la garde-robe دي 26. هذه يا انيسة. كاين هذا الموديل ثاني شباب، هذا الموديل شباب ثاني. ايه هذه هذه شفتيها هنا في المحانوت، شفتيها في المحل. هذا كيف كيف ال HDF، ال HDF اللي كنت نقول لكم عليه قبيلة. هذا c'est du bois PC ومغلف بال PVC، très solide. même من الداخل شابه، même من الداخل شابه بزاف، مقسومة مليح. يجي فيها ال LED هنايا، تناو الضو شاعل، bon يسمش ماهوش يبان ال LED، mais ها هو normalement يبان هكا. فيها ال LED les deux côtés، هاهي. même كي تفتحيها لداخل يشعل ال LED، تفتحيها لداخل يشعل. هذو les deux sets يشعل. كي تكون الظلمة يشعلوا. على كل حال فيهم les détecteurs، هاهم les détecteurs هما اللي يشعلوا، كي تغلقي يطفاو. كاين هذا الموديل ثاني شباب، الموديل هذا حلو، هذا يدير 21 رخيص ثاني ماهوش غالي. يشعل بال LED هنايا، هنا في هذه الورقة هذه. كاين هذا الموديل، هذا الموديل ثاني شباب. ال OD ممكن، ما كاش مشكل. لا لا، عندي بيبيشة، عندي sous emballage. بلال CV، هذه هي تاع ال OD. هذا هو الموديل اللي جبناه التالي. الموديل اللي جبناه انيسة تاع سوريا. اكتبي لي سوريا ولا OD ولا كيما خويا بلال باش نفهمك. موديل تالي واش قصدك؟ هذا هو الموديل التالي كاع اللي جبناه، هذا هو الموديل التالي. موديل تالي فيه deux modèles، le lit ولا coiffeuse، يبقاو هما اختلف غير في ال garde-robe، ال garde-robe اللي يتبدل. ال garde-robe كاين هذا الموديل، كاين موديل هذاك اللي من هنا. سمحوا لي خاوتي راح نكوبي ال live parce que راح نهضر مع السيد، ولا خليهم بعد نعاود لهم. خاوتي نخليكم، نقول لكم السلام عليكم. اللي عنده كل سؤال ولا ما ينساش يبعث لنا message، وما ينساوش خاوتنا partager في les pages في les groupes واحد اخرين. والسلام عليكم ورحمة الله. ولا ما تلاقيناش عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، ربي يتقبل ان شاء الله منا ومنكم. الناس اللي راح يضحيو ما ينساوش، ما يحفوش اليوم وصفاتيهم وراهم يعرفوا، خاطر اليوم البارح dernier jour، معناتها ما ينساوش، نذكركم برك. والسلام عليكم.